الدراسة في هارفارد كانت أسهل من جامعة الملك سعود؟ بالضبط والله كثير. السلام عليكم، يا أهلا ويا سهلا، حياك الله. لما تسمع كلمة هارفارد إيش أول شيء يجي على بالك؟ الجامعة الأصعب؟ الجامعة الأولى؟ الجامعة الأفضل؟ مين بس اللي انقبل في هارفارد؟ هذا وليد صديقي، وهو صديقي والله. اتخرج من جامعة الملك سعود من تخصص العلوم الطبية، والآن يكمل دراساته العليا بجامعة هارفارد. في قصته الكثير من الأجوبة على أسئلتك اللي في بالك الآن، واللي من أهمها كيف انقبل بجامعة هارفارد بدون ما يطالعوا على درجاته أساساً. عساك انتبهت إنه السكراب تغير. أبشاركك قبل لا نبدأ هذه الحلقة خدمات راعي الحلقة، وهو سوار براند سعودي للسكربات ولكل الأشياء اللي تخدم كل ممارس صحي أو كل طالب أو طالبة بكلية صحية. عندهم أنواع مختلفة من السكربات وألوان مختلفة، فإلا ما راح تلاقي شيء على ذوقك بالضبط. شخصيا أكثر شيء ناسبني في سكرباتهم هي برودة القماش، وكمان تقدر تشتري أي سكرب تبغاه بالتقسيط وبنفس سعر الكاش. واضح اني قاعد استعرض لك بالسكربات، لكن ودي انك تشوف تصاميم وانواع مختلفة. وطبعا في المتجر في تصاميم اكثر. AYW هذا كود الخصم اللي راح يخصم لك 10% من قيمة طلبك. وسوار بيهدون 5 من متابعين هذه الحلقة سكربات مجانية هدايا لكم. كل اللي عليك انك بوصف هذه الحلقة تروح للبوست الموجود، تحط لايك، تابع الحساب، وفالك الفوز بإذن الله تعالى. وكل التوفيق. نبدأ الآن الحلقة مع وليد. اتوقع انه ما هي سهله ولا صعبه، هي غريبه وفيها اكثر من طريقه. هذه يعني اكثر شيء ممكن تشوفه في هارفارد. يعني مو شرط انه يكون عندك طريق واحد هو طريق المعدل والنشر البحث العلمي ودرجه عاليه جدا. لا، يكون في اكثر من صوره لها، اكثر من مجال انك تدخل في نفس في هارفارد. وهذه احد الطرق اللي انا استعملتها عشان اقدر ادخل هارفارد نفسها، اللي هي ايش؟ كانت عباره عن التدريب الصيفي. هذه كانت طريقتها. كان في طرق ثانيه انا اكتشفتها بعد وقبل، يعني احيانا وفي اثناء هارفارد، يعني عرفت انه كيف ادخلها. وهذه ترى الطريقه اللي انا استعملها هي طريقه الصينيين اللي في هارفارد، اللي هي انه يكون نعرف واحد شخص هناك ياخذ تدريب مده سنه سنتين. بعد ما ياخذ تدريب سنه سنتين يبدا يكون علاقه جيده مع هارفارد. في نفس الوقت يطلع له مثلا ID، يطلع له يعني بطاقه طالب، ويصير اسمه مدرج في السيستم. فلما يجي بيقدم في السيستم تلاقيه انه هو اصلا يعدي اكثر من فلتر لين المقابله. اصلا بينك وبين كل واحد في هذا العالم، وهذه قاعده، احيانا يقولوا 6 واحيانا يقولوا 10، فبينك وبين واحد في هارفارد 2. انت كم بينك؟ انا كان بيني وبين واحد بس. فانت عندك دكتور تعرفه عرفك على دكتور بالضبط في هارفارد بالضبط. كيف حصلت القصه معك؟ هو عاده دائما هذا السؤال ترى اللي يصير دائما في كل انترفيو، وانا دائما انصح الناس انه يشتغلوا عليه. انت في مرحله البكالوريوس عندك تقريبا 3 إلى 4 صيفيات. فالسؤال انت ايش سويت في الصيف حقك؟ حتى لو كان عمل بسيط شهر اسبوع اسبوعين، انت ايش سويت في الصيف حقك لانه هذا الصيف حقك هذه انت بتقول مثلا انا بتخصص في ذا الشيء الصيف هذا، هل انت اكتشفت هذا الشيء؟ هل رحت ما جيت زي كذا؟ فكان واحد من الصيفيات انا كنت بقول للدكتور حقي انه انا والله راح اخذ تدريب في جامعه اوكسفورد، وكان كذا عندي كان تدريب. فبعدين هو راح جاء سالني قال لي ليه ما تروح هارفارد؟ قلت له يعني اتمنى، بس تعرف انه دائما كانت الصوره هذه اللي عندي انه صعب في بالتالي اصلا ما هي من خياراتك ولا تفكر فيها ولا كانت من خياراتي من الاساس. عرفت؟ فلما وصلنا النقطه هذه اللي قال لي طب خليني اكلم لك هو، فكلمه قال لي خليه يكلمني. اتصلت عليه قلت له انا اسمي كذا وجايك من الدكتور الفلاني. قال لي حياك، عايز اتدرب عندكم والله. عاوز اتدرب عندكم. اعمل ايه؟ بالضبط. فقال لي متى انت فاضي؟ قلت له انا فاضي في جون وجولاي. قال لي انا احتاجك 60 يوم اقل شيء. قلت له خلاص جون وجولاي واوغست حكون معك، اوغست نهايه اوغست كمان. قام قال لي دن، ارسل لي الانفيتيشن، والحين انا عندي قبول في التدريب في هارفارد ميدل سكول. هذه كانت كيف وصلت له. بعدين هناك في الجزء الثاني انه كيف اطلع يعني فلوس عشان اروح لهارفارد نفسها. هذا كان يعني الجزء الثاني. الين
في الاخير اكتشفت انه في طريقه مع الممارسه، ما تعلمتها لكن مع الممارسه اكتشفت انه ممكن اسوي وعود بسيطه صغيره لمجموعه من الناس، في المقابل انه انا اغطي الوعود هذه. انك تقدم خدمات معينه ومبسطه بالضبط. تقدر عليها وتاخذ عليها مقابل تغطي عليك تكلفه. بالضبط، هذا اللي سويته. وهذا اللي انا سويته. ايش كانت الخدمات اللي تقدمها يعني؟ مثلا كان عندي كاكست مدينه الملك عبد العزيز للعلوم والتقنيه، كان عندهم برنامج، هم عندهم برنامج اوريدي هناك لطلابهم، يعني فعندهم عماره كامله سكن يقدروا يوفروا للطلاب حقونهم. فانا كنت جزء من عندهم برنامج للطلاب الثانويه، فانا كنت في البرنامج هذا سوبرفايزنج، يعني اساعد الطلاب. فقلت لهم في المقابل لا تدفعوا لي، خلونا نروح هناك اسكن في السكن حقكم من الاساس. اوكي. فهم قالوا اوكي. فالحين انا وفرت يعني حق السكن. بعدين جاء عندي الفلايت طيران، فكان من جزء من الطيران انه انا لازم اوصل لشخص يقدر يساعدني اني انا اطلع لهارفارد في الاخير. فكان هذاك الشخص عشان اوصل له اتواصلت مع مجموعه من الاشخاص يكلموه، فاول ما ارسلت له ايميل على طول رد علي. فعادة الناس اللي كل مره مشغولين، وكانت مع مسك الخيريه. فمسك الخيريه وفرت الفلايت داخل وخارج السعوديه لامريكا وامريكا للسعوديه، كل الفلايت. بس هذا ما كان كافي بالنسبه لي، فكنت لازم احتاج ان انا اسوي ايش وظيفه ثانيه. فحتى البروفيسور حقي اللي في هارفارد قلت له عن القصه حقتي، قال لي ايش رايك تشتغل عندي معيد تي يسموه هنا؟ قلت له ليش لا اشتغل معيد. وكان هناك يعني اشتغلت هناك تقريبا في المعيد 120 150 للاسبوع. هذه كانت كافيه نوعا ما يعني تمشي لك الاسبوع حقك تقريبا يعني تمشي لك الاسبوع حقك. فهذا الشخص البروفيسور ده كان عنده برضه زميل في MIT، فقلت له ايش رايك انك تكلم الشخص ده اشتغل معاه كمان تي؟ قال لي اوكي. فصرت اخذ من MIT. هنا غدا وهناك عشاء. بالضبط. خلال فترة التدريب اكتشفت انه هي ما هي فترة بس تدريب، هي فترة بناء علاقات. انا كنت في الدور ال16 نوعا ما، هو من 19 تقريبا المبنى. فكنت دائما اروح وانا طالع اسلم على ده، اروح لذاك، اعطي تفاحه لهذا، اكلم ده. فدائما كنت يعني ما اقعد بس في اللاب حقي. وهذه اللي انا شفتها كانت كريتيكال مره بالنسبه لي، يعني اشوف انه هي جدا نقطه جدا مهمه، ساعدتني مره كثير في حيث انه انا اعرف هذا الشخص واعرف ده الشخص وهذا يشتغل فين وهذا يشتغل كيف وهذا يشتغل زي باي طريقه. فلما قلت لهم ابغى امدد قالوا لي اهلا وسهلا نمدد وسوي اللي تبغاه وتروح وتكمل. فقعدت السنه هذيك كلها انا ادرس، اخذ كورسات في الدراسات العليا، كورسات في الدراسات العليا في نفس وهي عامه تقريبا. الدراسات هذه تحدد لي فين توجه الجاي، فين توجه القادم في هذا. حاليا انا الحين مقبول في اللي هو او ادرس حاليا ماستر اللي هو ماستر ميديكال ساينسز كلينيكال انفستيجيشن، او في التجارب السريريه في العلاج المناعي. هذا هو يعني الكورس حقي او الماستر حقتي اللي انا شغال عليه حاليا. على فكره هم سالوا عن المعدل وعن درجاتك في الاختبار ولا هذه ما سالوا عنها اساسا؟ ولا شيء يعني في اشياء انا يعني كنت اخجل صراحه اشاركها الناس من درجات، لكن نهائيا ولا حد سال ولا احد قال لي حتى انت ايش سويت. لا دقيقه، انت الحين انقبلت في تدريب، بعد التدريب لما كنت بتمدد على الماستر ما في احد سالك عن اي شهاده ولا عن اي شيء ولا شيء؟ كيف؟ ما يهتموا هم، ما يهتموا. هذا اللي انا قاعد اقوله، انه في ناس عندهم تصور معين انه ممكن الدرجات تكون هذه هي صح، هي درجات تاخذ حيز كبير. بس انت تقول ولا 0%؟ زيرو ايوه يعني ما اخذت ولا شيء. ما اخذت ولا شيء. ليش؟ لان انا اوريدي في السيستم، انا اوريدي في النظام حقهم. لكن ممكن لو انه مثلا انا جيت اقدم من البدايه ما عندي ولا اي شيء، ما عندي علاقه مع هارفارد نهائيا، اكيد حيطلعوا في كل شيء عشان يتاكدوا هل انت يعني هارفارد ماتيريال، هل انت طالب هارفارد. يمكن اكثر شيء هم يركزوا فيه له انه انت كيف لما تيجي تخرج من هارفارد ترفع اسم هارفارد اكثر. كيف طب يتاكدوا انه انا مؤهل؟ بيعرف انت قديش انت مرتبط في المجتمع، كيف ان انت قاعد عندك افكار جديده، مبادرات افضل، فين رايح، فين توجهاتك، ايش منشوراتك العلميه، قديش اشتغلت، مع مين اشتغلت، كيف اشتغلت، ايش المساهمات اللي انت سويتها. عرفت؟ دائما حاول انك تكون المساهمات حقتك في المجال حقك. يعني ما تقول لي مثلا والله انا رايح انظف البحر، هذه احد مساهماتي
في الوطن. لا لا انت ما نظفت البحر قبل كذا وانقبلت في هارفرد يعني شايف. لا حلو يعني انك ما قد نظفت البحر قبل كذا وانقبلت في هارفرد. بالضبط. انجاز صراحه. فهذه انجاز ثاني. طيب اجل خلينا نتجاوز بس نقطه القبول، خلينا في الدراسه نفسها. ممتاز. الدراسه في هارفرد، انت الان تخرجت من جامعه الملك سعود. ايوه. الدراسه في هارفرد كانت اسهل من جامعه الملك سعود؟ بالضبط والله كثير. لا والله كثير مره الدراسه في هارفرد كانت اسهل بكثير من اللي في جامعه الملك سعود. ليه؟ كيف؟ شوف، عارفين كل الناس حينجحوا بس انه يبغوا يتاكدوا انت ايش ممكن تستفيد اكثر من انك تتعلم الكورس نفسه. فاهمني؟ فتلاقي انه اصلا لو تلاقي ناس كثيرين مثلا في هارفرد، خلينا نتكلم مثلا عن الناس اللي خرجوا من هارفرد، ترى هم يخرجوا ومعدلاتهم عاليه جدا. عن مين قاعد تتكلم وليد؟ يعني ممكن نتكلم عن انا صراحه ماني متاكد بس مؤسسين فيسبوك، فيسبوك مارك كلهم يعني فعليا خرجوا، او مؤسسة سناب شات خرجوا من هارفرد وما كملوا الدراسه، مو لانهم فاشلين. أيوه. بس لانه في مليارات اوريدي هناك موجوده فراح يطلعوا. بالضبط يعني. بس انا ماني متاكد من ناحيه انه هم، لانه سمعت انه مارك زوكربيرج خرج بس كمل الدراسه حقته، بس انا ماني متاكد صراحه. زميلك عاد لازم تتاكد. والله يعني الزميل ما قال لي. طيب حكينا أكثر عن حياتك اليومية كطالب في هارفرد. كيف يبدأ يومك؟ تصحى من متى؟ تصحى من 4 وترجع البيت الساعة 8 الليل ولا كيف؟ بعد صلاة الفجر أقوم. هذا الشيء أنا اكتسبته مع الشعب. يعني لو حصلت فرصة أنك تروح مثلا في بوسطن تلاقي إنه كل الناس رياضيين. ممكن رياضيين لأنه الكل رياضي، وهذا اللي صار معي ترى. تأثير البيئة. بالضبط. يعني أنا ترى ماني رياضي، يعني مو ماني رياضي، بس يعني قصدي إنه رياضة تلاقيها العصر عادة. لا بس خاصة صرت أقوم بعد ما أخلص الصلاة وهذا أروح وأجري في النهر. والناس هناك كل الناس تجري بشكل مجنون. يعني ما بقول لك، في ناس تشوفهم كل يوم، في ناس تتعرف عليهم، في ناس تشوفهم كلهم بيجروا. بعدين أرجع وأرتب نفسي أخذ هذا وأروح للمعمل. الساعة كم؟ أروح تقريبا حول الساعة 8 لين الساعة 12. يوم الثلاث عندي الكورسات اللي هي التيتشنج اللي انا ادرس فيها، اللي هي تي. ايام الدراسه لما كنت يعني احيانا تكون في كلاسات، تبدا الكلاسات من الساعه 10 للساعه 3. هذا هو الرينج حق الكلاسات. بعد لازم يكون في نشاط رياضي ثاني. فاحيانا مثلا تعرفت على لعبه السكواتش هذه برضه في هارفرد. كان مجموعه من الناس يقولوا يلا نروح السكواتش كل ثلاث خميس شيء زي كذا، كنا نروح كل يومين. بعدين بعدها رحنا صرنا ناخذ التجديف، اجرب كمان يومين. فكذا فتلاقي انه لازم يكون في نشاط رياضي. احيانا اروح الجيم عادي. بدخل لك الان بصوتي عشان اقول لك معلومه صدمتني قالها وليد، انه حتى النادي لما نروح ويسجل دخول هذا محسوب له كساعات ضمن ماده يدرسها. يعني من الاخير روحته للنادي محسوبه بدرجاته. بعد ما انتهى عقدك مع مدينه الملك عبد العزيز؟ اي مجموعه مدينه عبد العزيز مسكو هذا. اوكي اجل، بعد ما انتهى عقدك مع الداعمين اضطريت انك تشتغل كوظيفه جزئيه بعد الدوام. بالضبط. كيف كانت حياتك وقتها؟ طيب بالنسبه لحياتي هناك كانت جدا، يعني انا اشوفها حياه صراحه جدا صعبه، يعني ما توقعتها، بس يعني كنت مبسوط نوعا ما. كنت ادرس تي اي في هارفرد، حلو، وكنت اخذ راتب من المشروع البحثي اللي انا فيه تدرب فيه، اللي انا اللي مشروع اللي في السنه دي مشروع هو جراند يسموه مشروع بحثي يصرفوا لي راتب. وفي نفس الوقت كنت عشان السكن كنت ادرس واحد صيني دروس خصوصيه عشان يدفع لي حق السكن. خلينا ناخذ الصوره عن الصيني هذا ابوه كان ماسك العماره اللي انا كنت ساكن فيها، في المقابل عشان ادرس ولده انا قاعد اوفر السكن حقي. فهذه كانت يعني حياتي. فكان دائما كل شيء. ايش كنت تدرسه؟ كنت ادرس بيولوجي يعني هو كان طالب بكالوريوس يعني. فهذه الصوره الكبيره كانت دائما تخليني على كيف اني افكر التفكير الامريكي، كيف انه الفلوس وكيف اني ارتب حياتي على اللي يدخل الانكم حقي، كيف ارتب حياتي عليها. فتلاقيني دائما خلاص بعد الظهر في البريك يكون تقريبا في عندي بريكات احيانا، اروح نفس المكسيكي نفس الفود تراك هذيك، لا اروح اخذ منه نفس الطلب. تلاقي انه حياتي نوعا ما بهذا الشكل. بعدين بعد البحث هذا وتعرفت على الاوروبيين، طلع انه في مكان في حاره مره بعيده
اقدر اروحها بالقطار او بالترين اللي انا اللي هو السبوي ده، اروح لين عنده عشان اخذ بيتزا كامله بس احطها في الميكروويف تجهز $2. هذه كانت يعني البريك. هذه النقطه اللي غيرت حياتي. اي نقطه. فانا عرفت انه ليش هذاك السوبر ماركت ترى يعني موجود يمكن في 3 ولايات، وهذا السوبر ماركت ما ينحط الا الحارات الفقيره نوعا ما، وانا اعتبر نفسي صراحه فقير في ذيك اللحظه. انا اروح هناك عشان اشتري البيتزا، اشتري غدا عشاء وفطور كمان بيتزا ولا ايش؟ لا انا لما اروح هناك اشتري حق الاسبوع. انا خسرت حق الاسبوع كامل، فانا عارف انه كم بيتزا هاخذ، كم في البيتزا كم اكل منها، انا ابدا اقسمها. انا عارف انه البيتزا يعني عندي تاخذ 3 وجبات، فممكن ايش اسوي؟ خلاص مثلا اقسمها انه 3 وجبات، اعرف انه هذه احطها مثلا بكره، اخزنها، كيف احطها، ايش اللي يحمي ايش اللي ما يحمي. هذه كانت يعني عوامل كبيره. اظنك الان اشتهيت بيتزا، فبنوقف مع فاصل اعلاني عن مطعم. امزح معك، نكمل الحلقه. حاليا لانه بسبب الجائحه، بسبب الاشياء اللي موجوده، كل السبونسر شيب اللي وقفت نوعا ما، فانا الحين لازم قاعد اقدم خدمات استشاريه في عمليه التعليم، انه كيف يقدموا على الجامعات الامريكيه، ايش الخطط اللي يقدموا على الجامعات الامريكيه، وممكن نسوي يعني مثلا خطه للطالب قبل ما يقدم. مثلا هو في الثانوي، ثالثه ثانوي، ابدا اقول له ايش الاشياء المهمه اللي يحتاج يحطها في الخطه حقته عشان التقديمات. مو شرط تكون هارفرد، ممكن يكون من 10 افضل 20 جامعه، افضل 10 جامعات. فهذه واحده من الخدمات اللي انت تقدمها عشان عن طريق هذا الدخل تقدر تغطي قيمه دراستك. بالضبط. خدمات استشاريه، تسوي كمان ابحاث وتدريب. ايوه، اكون مثلا اساعد في الابحاث، ما اسوي البحث لكن اساعد في البحث، انه ايش اللي يحتاج يسوي البحث، كيف يعني تقريبا خلينا نقول مثلا كورس كيف يسوي بحث نوعا ما. في وصف هذا الفيديو راح نحط كل التفاصيل الخاصه باللي يبغى ياخذ من خدمات وليد، اللي دخلها حيعود في دعم دراستك. الله يسهل لك يا رب امورك ان شاء الله، ومصيرك تتخرج باذن الله تعالى. باذن الله. انت كم سنه باقي لك الحين وليد؟ باقي لي 2 سنين ويكون خلاص اني خلصت الماستر، ويكون جزء كبير من الدكتوراه انتهى كمان باذن الله. عظيم. ايش خطتك بعد هارفرد؟ والله هي عاده واسعه نوعا ما، بس انا ححرص دائما اني اكون في مجال التعليم. احرص انه حتى لو اني اشتغل مثلا في مستشفى، لانه كون المجال الطبي يعني غير التجارب السريه. ما تعرف فعلا ايش النقطه اللي راح تفرق معاك في خطواتك القادمه. وليد من خريجين برنامج قمم، واللي فرق معاه في تكوين علاقات اكثر، وساعده دكتوره اللي كان يسولف معاه، ونهايه كل هذه الطرق باقي له كم سنه ويتخرج من هارفرد. أختم بس معاك في حاجه اخيره. هل اي طالب عنده الفرصه انه يكون من خريجين هارفرد ولا لا؟ بالضبط. هذه انا قاعد اقول كل الناس يقول لك مثلا انا ليش اقدم على هارفرد وانا عارف ان انا يعني بترفض. تقديمك لهارفرد هذا 1% ان انت ممكن تكون 1% انك انت ممكن تنقبل. هذه واحده من الطرق، لكن في طريق من هنا، في طريق في طريق. بالضبط.